سعيد. سلام. هذه طابله خلاص دم. شيخ مروان اليوم راه كاين غير جديدة. باينة. ما ركبوش. والله نستناو ال live يطلعون ونشرحوا لهم الدرس. كل يوم جديد. مش انه هو ورانا مروان او الداخل تاع السيس اللي ركبتوه. او خلاص. حتى الوقت خيروا لهم يا راح طيب ولا راح. اذا مرحبا بكم متابعينا خوتنا احبابنا في كل بلاصة، اهلا وسهلا بكم مباشرة من محلات ابو طه للاواني المنزلية. بربش بربش هذيك ذاك نجي لكم انتم. oui الطابله راها دخلت بقوة اليوم 210,000 برك. طابله تاع السيس ب 210 راها داخله بقوة اليوم عندنا. تعال شيخ مراد. راه كاين الخير اليوم. 210,000 سيدتي الكريمة. طابله تاع السيس راها دير 210 برك 210,000. 10,000 الطابوري برك 10,000. oui بارطاجيو لنا ال live، بارطاجيو لنا ال live ال maximum. سلام لاباس. اسعار راها دمار في المتناول ان شاء الله. 30,000 30,000 برك الطاولة هكذا في الحجم الكبير. الخزانة راها متوفرة على الاشكال ثاني. نطلبوا من الاخوة المشاهدات والاخ خوتنا يبارطاجيو لنا ال live ال maximum. الخزانة راها دخلت بقوة ثانية. كاينه تاع الشيف. oui ال résultat ما تعجبش اليوم سي مروانه. تاع الشيف هذه راه دخلت لنا ب trois modèles، كاينه ال six وال sept وال huit. 210,000 برك الطابله six. اللي راهم يسقسيو على المحل هاوليكم طريق 5 juillet، طريق الكبيرة تاع 5 جويليه en face الكوسيدير، هاوليك parc كوسيدير. قبل ما توصلوا للفيروج هاي ليك الزروتي juste عند البيس الناف، تحط كما droite على المحل تاعنا. السلام عليكم. السلام عليكم الشيخ عماد. السلام عليكم. لاباس الحمد لله. كاين غير جديد اليوم عماد؟ ان شاء الله كاين غير جديد. دخلنا لكم مول تاع المبرجه اليوم ثانية. كاينه هذه سيدتي الكريمة، هذه طيب ديري فيها البيضة ثاني مثل الصقش، حاجة باهيه، درت 25. دخلنا لكم تاع الفريجيدار، هذه les aimantés يلصقوا في الفريجيدار كيما راكم تشوف، وفيها 3 ولا 4 dessins ثاني تلصق في الفريجيدار. الاشكال وريك، ها هو ال frigidaire، voilà هادو ال dessins كاع فيها، ها هو الفريجيدار وها هي الرسمة. قداها موسى الحسين هذه درناها 30,000 30,000. هاي يرحي وري لما طلع عليها. دخلنا لكم منا كلشي في جديدة. كاينه المرميطه في التيفال فيها الطاوه تاعها. عندنا الكرافه منا ثاني راها دير 85 وكاينه ب 75. المرميطه جديد تشكيل الراس تاع les épices ثاني راهم متوفرين على الاشكال اليوم. هذا موديل، deux modèles، 3 موديل، 4 موديل، 5 6 7 موديل. عندنا من هذه تاع الفينغرات دارت 85,000 برك، 85. عندنا تاع les épices ثاني منا. كاينه ال carafe ثاني هذه دخلت في جديد، هذه في الكريستال في الشباب. وعندنا من هذه 3 pièces حجم الصغير والمتوسط والكبير. سلام الشيخ صمادو وتحياتنا، مرحبا بكم كاع. 210، 210 الاخت الكريمة ام جواد، 210 الف الطابله الكبيره. مرحبا بكم ام خليل، امي قبل كل شيء بارطاجيو لنا ال live برك. دخلنا لكم ثاني ال friteuse منا كما راكم تشوفي سيدتي الكريمة. عندنا ال fouet منا. هي الهراسة تاع اللحم هذه، لا انصح بشرائها حسين. قلت لهم احذروا التقليد، احذروا التقليد. عندنا هذه المغرف تاع الواحه ثاني، هذه درت 25 هكذا ال série. كاين هذا ال fouet، هذا دخل ثاني في الجديد. هاي ليك اختي كي داير هذا هكذا. الشباب كل يوم جديدة. كاين القرعة تاع الشيكولا منا، عندنا المغرف ثاني تاع الميلامين ثاني هكذا دخلت. توصيل للاسف غير متوفر اختي امتي. مرحبا بكم كاع. عندنا ثاني الالومنيوم هذا دخلناه لكم من هذا يجي في الفريجيدير في الكوشة هكذا باش ما يتوسخش الحيط. دار 25 ثاني الالومنيوم هكذا. كاينه هذه الاخر حل حسين دقيقة. هاني جاي. هذه السخون يقعد سخون والبارد يقعد بارد. طلعها في الجديد في الشباب في ال garantie، حاجة بزاف شابه وتهز ثاني. الله يبارك. قداه الحسين هكذا؟ دايرين 25. الله يبارك، الله يبارك. وهذا الالومنيوم وريتوهم رحي 65 برك ال série 65. تاع المراة رجعت، تاع المراة مفتوح هذاك رجعته. مرحبا بك الاخت نوفل. الخزانة الاخت الكريمة راها متوفرة من 200,000، من 190,000 حتى ل 550، 580. oui 6 ب 40 هكذا. ارحي 6 ب 400، 14,000، 14,000، 10,000 برك البريق تاع الساقو منا 10,000. عندنا رحيوه تاع القهوة منا تاع المكسرات. واه مرحبا بكم. كاين هذا، كاين الاحمر وكاين الروز. بربش بارطاجيونا ال live ال maximum. ال batteur ثاني راه فيه 4 موديل اليوم ثاني دخلناه. عندنا ال mixeur من سيدتي الكريمة، ال bras تاعو في l'inox. l'hachoir ثاني راه دخل في l'inox اليوم. رحي كل يوم جديد بارطاجيو. عندك منا اختي الكريمة 25 زوج هكذا deux pièces ب 25,000. اي اي زوج ب 200,000، زوج ب 200,000، زوج ب 140. poubelle ب 55 والزوج مجانا باطل. ارحي 75 منا. رحي ب 10 تشري، ب 20 تشري، ب 30 تشري، ب 50 تشري. كاين هذه في الجوغو في الكبيرة وفي الصغيرة. ارحي ب 18,000 برك هذا ال tapis تاع السنيوه 18,000 في 3 motifs و 3 موديل. طابليه ثاني راها دخلت درت دير 30,000 برك هكا. مروان شوف. تخرج نهار الاخر تاع الشعب. دور هكذا تمسح ثاني منه. ايه تمسح يديها هنا. voilà حاجة شابه بزاف. مرحبا بكم، محلات ابو طه، طريق 5 جويليه مقابل كوسيدار مسيله. فيها les couleurs. فيها كاع les couleurs ان شاء الله. هيه هكذا، وكان ثاني في الحمراء. في الروج. إيه. ارحي. ارحي زوج ترمو منا ب 200 mille، ب 200 الف برك تاع الفردوس هذه 200 الف. عندنا منا تاع الكاطو هادو تاع المكسرات. عندنا منا السكريه 5000 برك، 5000. كاينه منا الصابونيه ب 300، 3000 فرنك. ارحي رخيده. عندنا ال plat تاع البيتزا منا ثاني فيه 3 ولا 4 موديل. كاينه المراية، الارموار. دخلنا لكم القرع هذه ثاني في الجديد في الشباب. اللي منارك في الطبسيه الاخت نوفلها، اخت نوفل الرحلاوي. ارحي هذه الاولى. ودخلنا لكم السكريه ثاني 25 برك، 27 27 هكذا deux pièces هذه المكسرات. عندنا ثاني هذه دخلت ثاني في الجديد، درت 20 mille، 20000. دخلنا لكم ال support ثاني تاع ال papier rouleau منا. كاينه البلاره 4 pièces، كاينه البلاره منا في الحجم الصغير والكبير. شردح مردح راه غايب اليوم. ها مرحبا بكم. نطلبوا من الاخوة المشاهدات يبارطاجيونا ال live ال maximum. كما قالها تيجر ترتاح كيفاه؟ ماديا ومعنويا. تيجر اليومي بعض الناس راهم. كاين سيدتي الكريمة ال porte-manger تاع l'inox هكذا 140 ثاني في الشباب، ثاني تشد السخانه، درت 140 هكذا. طباسه معليش ما كاش مشكل، دوك نوريك اختي الطباسه. عندنا منا 20 mille، عندنا 19000 برك هكذا تاع الفينغرات هذه ما تفسدش الزيت، حاجة شابه بزاف. وري شوف قد هذه 5000. الله يبارك، الله يبارك. الفينغرات شحال فيها اللون هكذا مروان؟ فيها deux couleurs، فيها الاصفر وفيها الاحمر. 5000 برك، 5000. هاي برومو هذه، هاي الحمراء تاعي سامع ساميل 5000 برك. ارحي 12 ب 50000، وعندنا من 12 ب 60000 تاع الحليب. هذه فيهم normalement thermos تاعهم قاعد مروانه. هذا متوفر بأربعة ألوان الأخت الكريمة. ارحي فنجان لاكوبال في جديد ستير مربوحة. وكاين طاس تاع البن بيوعين، طاس تاع البن مع كيس داير هكذا زقللو هكذا دار ب 35، والكاس تاعو الكاس ب 8000. 8000. كاين اختي الكريمة هذا بالسوطاس ثاني تاعو دخل في الحليب وفي القهوة. هاوليك القهوة تاعو. كاين منا 5000، 8000، ب 10000. كاينه الكبيرة تاعها دارت 120 بالسيري. كاينه في اي اي. عندنا الرمكه ثاني تاع ال four، هذه راه دخلت ثاني في الجديد، ثاني تدخل في ال four garantie ثاني وطيبي بها ثاني بال garantie ان شاء الله. عندنا تاع les poches ثاني هكذا 20 mille برك، 20000 هكذا 20 mille، 6 ب 20. كاين الطبق ثاني داير 10000 هكذا دخل ثاني في الجديد 10000 dix mille. نروحو دوك لحلقة الطباسه. ورا هذا سيريا فرناشه. ورا فيه l'ovale وال saladier. voilà هذا l'ovale تاعو. والمبرجه والمقروط. دخلوا تاع المبرجه. اليوم جديد ان شاء الله، كل يوم راه جديد، كل يوم جديد. اسعار راه دمار، دمار شامل عند محلات ابو طه. 23 هذا يطيب في ال four ثاني، يدخل في ال four 10000 برك، 10000. تاع الريش هذا راه يدير ب 10000، 10000. 10000. عندنا منا ب 9000، عندنا منا ب 8000، 9000، 9000، عندنا منا ب 8000، 7000. رحي l'ovale هذا في الكبير دار 12000، 12000. يلا بربش. عندنا من هذه 100 mille، 100000، 5 pièces، قرعه مع تاوعها كيما راه هكذا ب 100 mille، 100000. هذا البلاره هذه للحبوب، للبقوليات. صافي راك تصور وتبعك في الفيسبوك. ايه رانا لايفي ولا حاجة. ايه انا ثاني عرفتك. مباشرة. ايوا. كاينه تاع المحاجب ثاني سيدتي الكريمة، هذه هزوا فيها المحاجب، support هزوا فيها المحاجب. عندنا المحكم ثاني هذا دخل في جديد كيما راك تشوفوا هكذا، دار 10 000، 10,000 ثاني هكذا، تاع كيله متوفر بخمسة الوان. 10,000. عندنا الموش هذا ثاني في ال garantie، في السيليكون منها ثاني، هزو ما يحرقش. هذاك 60,000 وال simple دار 55. رحي منا série ب 300، 30,000. هذوك 10,000. دخلنا لكم ثاني ال carré منها تشبه وحده، هذه زوج، هذه ثلاثة، وهذه أربعة، quatre pièces في ال carré، في الشباب، في ال garantie. دخلنا لكم ثاني les modèles هذه اليوم. هذه الريشة وفيها الزيقه ال doré، دخلت ثاني في جديد، حاجة بزاف شابه. 1 pièce، 2 pièces، 3 pièces، 4 pièces، 5، 6، 7، 8، 9 pièces. هاي هاي عندنا منا ثاني ال crêpière ثاني راه دخلت هكذا. تحياتنا الشيخ حمزة. 9,000. عندنا منا ب7,000، 8,000، 9,000، 8,000. ارحي الرخاره هي دهش اليوم. هذه دارت 35. خلي شحال درنا لها هذه مع البونيس هذه يا عماد؟ شحال درنا لها هكذا تاع ال pâtisserie؟ 85. الله يبارك. 85 ومعها هذه بونيس مجانا. ال moule ثاني راه منا في ال garantie. دخلنا لكم ثاني هكذا. المحل اختي الكريمة طريق الكبيرة تاع 5 جويليه en face الكونسيدار. الا كنتي تسكني في البلاد قبل ما تلحق ال feu rouge تسناف juste تحطك عند المحل. هذا série فيه 26 pièces هكذا، 6 6 6 من كلشي. نوريكم شوية بلاستيك ونختموا اللقاء تاعنا اليوم. بالله هذه متوفرة بالحجم الكبير والصغير. عندنا les porte بيض منا، كاين منا ب 25 في الحجم الكبير ثاني هذه. عندنا من الشيحه هذه تاع الشلاطه 25 ثاني برك. كاين منا ب 6000 البلارات، 9500 هكذا. عندنا منا كلشي ب 10,000 les porte-manger، 1 pièce، 2، 3، 4 pièces. عندنا منا 20,000. كاين تاع lingettes، porte-lingettes ثاني دار 10,000، 10,000 برك. عندنا منا 2500، 4 ب 10,000 هذه الحجم الصغير. 4 ب 10,000. كاين هذه في السيليكون، البلاستيك المغطيحه تاع السيليكون بالبلاع، حاجة بزاف شابه. كاين ب 15 وكاين ب 20. تاع الحبوب ثاني كاين الحجم الكبير والمتوسط والصغير منه. إذا خوتنا وصلنا للختام تاع اللقاء هذا تاع اليوم. نقول لكم مرحبا بكم. موليك المحل طريق 5 جوي، طريق 5 جويليه، طريق الكبيرة. قبل ما توصل الكوسيدار تركبوا في ال bus ال quatre ولا neuf، juste تحطكم عند المحل على la droite. قدر ال moule تاع المبرجه مروان 10,000. 10,000. وريني تاع البيض. ارحي تاع البيض منها دارت 25، تحطي فيها البيضة اختي الكريمة وتخرجها لك بالديسه كيما راكم شايفين منها. Friteuse. والله يا أختي ام رحيق عبد الرحمن غير اعذرونا برك، راه شوية غاشي في الحانوت. عندنا الصفايه ثاني دخلت quatre modèles ثاني هكذا. ميزان 90000. عندنا من هذا ال fouet ثاني دخل حاجة في الشباب جديد كما راكم تشوفوا، حاجة بزاف شابه ثاني في الجديد. 30000. اذا خوتنا الى اللقاء في موعد جديد ان شاء الله، مرحبا بكم.